أهلا بكم أيها المشاهدون الكرام في قناتكم الخاصة الفكر والنظر. اسمي محمد مختار رحماني وأنا طالب في الجامعة الرحمانية. هيا بنا إلى موجز الأخبار بدون التأخير. قوات الاحتلال تغتال 3 شبان فلسطينيين داخل مستشفى بجنين. واشنطن تعرض مكافأة لاعتقال أحمد هارون بتهمة ارتكاب جرائم حرب بدارفور. إسرائيل تبحث صفقة مخترعة لتبادل الأسرى وحماس تشترط وقف الحرب أولا. خيارات واشنطن للرد على هجوم الأردن تشمل ضرب أهداف إيرانية في الخليج. تصعيد غير مسبوق بجنوب لبنان وغالان يهدد بتحرك عسكري في الشمال. الآن الأخبار بالتفاصيل. أفاد مراسل الجزيرة أن قوات الاحتلال الإسرائيلي اغتالت 3 شبان فلسطينيين داخل مستشفى ابن سينا في مدينة جنين صباح اليوم الثلاثاء، كما اقتحمت مخيمات ومدنا وبلدات في الضفة الغربية وخربت البنية التحتية في بعضها، بينما اشتبك معها مقاومون في طول كرم. وأوضح مراسل الجزيرة أن القوات الإسرائيلية اقتحمت المستشفى الواقع بالمنطقة الغربية من المدينة في ظل اشتباكات عنيفة. وقال إن اشتباكات اندلعت بين الجيش الإسرائيلي ومقاومين في محاور حارة البلاونة وحي المدارس بمخيم طول كرم شمالي الضفة، حيث اقتحمت قوات الاحتلال المخيم ودفعت بتعزيرات جديدة. عرضت الولايات المتحدة مكافأة تصل إلى 5 ملايين دولار لمن يساعد في القبض على الرئيس السابق لحزب المؤتمر الوطني السوداني أحمد هارون، الذي كان يعد أحد أركان النظام الرئيس السابق عمر البشير، والمطلوب للمحكمة الجنائية الدولية بتهمة ارتكاب جرائم حرب في دارفور عامي 2003 و2004. وقال الناطق باسم الخارجية الأمريكية ماثيو ميلر في بيان أمس الاثنين: من المهم العثور على هارون وتقديمه إلى المحكمة الجنائية الدولية للرد على الاتهامات الموجهة إليه. أفادت وسائل إعلام إسرائيلية بأن مجلس الحرب ناقش في وقت متأخر في مساء أمس الاثنين تفاصيل صفقة تبادل الأسرى المقترحة بين محادثات جرت في باريس. وفي حين أشارت قطر والولايات المتحدة إلى حدوث تقدم في هذا الملف، أكدت حركة المقاومة الإسلامية أن أي اتفاق مرهون بوقف الحرب على غزة. وقالت وسائل الإعلام الإسرائيلية إن اجتماع مجلس الحرب عقد بعد عودة رئيس الموساد دافيد برني من الاجتماع باريس الذي شاركت فيه إسرائيل والولايات المتحدة ومصر وقطر. نقل موقع بوليتيكو عن مسؤولين أمريكيين أن الرئيس جو بايدن طلب من مستشاريه خيارات للرد من شأنها ردع أي هجمات أخرى ضد قوات أمريكية بعد مقتل 3 جنود أمريكيين وإصابة 40 آخرين في هجوم بطائرة مسيرة في الأردن. وقال المسؤولون إن خيارات الرد المطروحة لدى وزارة الدفاع الأمريكي البنتاغون تشمل ضرب عصول بحرية إيرانية في مياه الخليج وعناصر إيرانية في سوريا والعراق. في المقابل هدد وزير الدفاع الإسرائيلي يؤاف غالانت بتحرك قريب جدا للجيش الإسرائيلي. في لبنان أعلن حزب الله عن تنفيذه 12 عملية ضد مواقع إسرائيلية قبالة الحدود الجنوبية للبنان باستخدام صاروخي بركان وفلق الإيرانيين، والتي تحمل رؤوسا حربيا شديدة التفجير، مؤكدا تحقيق إصابات مباشرة. وأخيرا أشكركم شكرا جزيلا.